ضربه حره ريبري، لعب على طول شفاينشتايجر، شوف ملعوبه فين، وهدف اول لبايرن ميونخ. هدف اول لبايرن ميونخ، برضه مانزوكيتش، نعم هو ثاني اهدافه ولكنه هو هداف الفريق في بطولة الدوري. اذا بايرن ميونخ يتقدم باول اهداف اللقاء ويتسع بالفارق الى 3 اهداف، هدفين ذهابا وهدف ايابا. بايرن ميونخ ينطلق بسرعة الصاروخ الى الدور نصف النهائي بضربة حرة، ولا اخطر ولا اجمل رغم عظمة بوفون وقيمة بوفون، ولكن قوة بايرن ميونخ كانت اعلى والقيمة الكبيرة لمانزوكيتش المهاجم الكرواتي الكبير يسجل اول اهداف اللقاء. بايرن ميونخ فريق كبير، بايرن ميونخ فريق محترم، قدم ويقدم وسيقدم دائما العروض المحترمه ليتقدم بالهدف الاول. مانزوكيتش المهاجم الكرواتي رغم انه خد انذار في بدايه وقت بدل الضائع دقيقتين، الوقت بدل الضائع دقيقتين، الثواني الاخيره والهدف الثاني، الثواني الاخيره والهدف الثاني. البايرن الكبير يؤكد ويصر على قيمته وكفاءته ومهارته وعظمته وتاريخه، ويفوز على اليوفي الكبير بهدفين، هدفين 2. نعم البايرن هدفين رايح هدفين جاي. البايرن يتقدم الى الدور نصف النهائي وهو بالفعل في قمة العطاء والتميز، اي شوارع اي انفاق يتقدم بالفعل، ويستمر فريق بايرن ميونخ في قمة التألق والإبداع مع اللحظات الأخيرة من الشوط الأول، مع استسلام تام وشوارع وأنفاق في شوارع ودفاعات فريق اليوفي، بينما بيتزارو المهاجم التاريخي وصاحب ال 34 سنة